يابا اكو شغله راح تخبلني. شنية؟ ابو المحل اللي قباضي محله صغير وهو بس يبوق بالعالم، مو خاش ادمي، واني سوبر ماركت ومقابله اشو هو يطلع باليوم بال500,000 واني اريد بس اوصل 100 ماكو. وهذا اللي مزعلك؟ اي والله يابا. شوف ابويا، هذا ابو المحل اللي تقول عليه، ايه انت من انقلبت بالماطور صار بيك شي؟ يعني شوية خدشات قليلة. شوية خدشات ما كلفتك يمكن 10,000 دينار. اي صح؟ صحيح. وهو من انشكت ايده بسلاية بسيطة سن وشك ايده، قصوا ايده منا واصبعه ورا ايده منا ورا ايده منا، حط فلوس يا ابو فلوس، فلوس يا ابو فلوس، وما جاب الراس على الراس. والله صحيح يابا. صح لو غلط؟ اي والله هسه بتأكيد. هذا الفرق بين الحرام والحلال ابني. الفلوس مو بكثرتها، الفلوس ببركتها. الله. البركة اللي هواية من الناس ما يعرفون شنو معنى البركة. خل احكي لك هاي القصة. اي يابا. اكو اثنين يشتغلون بشركة، واحد يقبض له ويا منا ومنا حوالي 1,000,000 دينار. اي يابا. والثاني راتبه 500,000. اي. اخونا ابو 500,000 يقعد يوميا من الصبح يصلي الفجر، يتريق، يلبس ملابسه، ويوقف ينتظر الباص مال الشركة يركب، يوصل على موعده. اي. اخونا ابو 1,000,000 يوميا يقعد متأخر، يضطر يركب تاكسي، ولو يوصل بموعده لو ما يوصل. اي. ياخذون من راتبه. عرفت شلون؟ اخونا ابو 500 عنده ما شاء الله ذاك الولد الشاب كل سنة يطلع الأول على المحافظة. سبحان الله. واخونا ابو 1,000,000 عنده ولد مطلع عين اهله، يصرف، يسكر، جقاير، من عذر دروس الخصوصية، وهم يطلع ساقط. لا سبحان الله. اخونا ابو 500 يستلم راتبه نهاية الشهر، ينطب اللحم، ينطب الخبز، ينطب المخضر، ينطي هذا ينطي هذا، يلاقي الراتب مالته زايد 500، 150، 200. يا ما شاء هذا الله. فايض عنده. اخونا ابو 1,000,000 ينطي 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 ويطلع مطلوب النوب 100، 150. يا ربي. فاحنا بحساباتنا 500 زائد بركة رب العالمين تفرق هواية عن 1,000,000 وغير 1,000,000. الله. بس احنا ملتهين نجمع وناسين بركة رب العالمين. يا الله. عرفت شلون يا ابني؟ فانت 100 اللي دا تاخذها او دا تجيك، عرفت شلون، بمحلك ويا بركة رب العالمين تسوى الفلوس اللي جا يجمعها صاحبك وهو هسه مطلوب بقد شعر راسه. الحمد لله يابا. انت مطلوب شي؟ لا والله ما مطلوب، الحمد لله. فاحسبها من هالحساب يا وليدي، خلي بالك مرتاح، ارضي ضميرك وارضي اهلك وقول الحمد لله. الحمد لله.